عيش ثنيتك مع شيل فيول سيف. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. اليوم حلقة خاصة une première في اوتو برو ماناش باش نجربوا موديل مش اثنين مش ثلاثة مي لا جام كومبليت هونداي أكبر جام اللي موجودة في سوق التونسية أكثر من 15 كهرباء بالطبيعة ماناش باش نجربوهم الكل أما باش تكتشفوهم الكل وباش نركزوا على اون نوفوتي ان موديل اونيك في تونس خاطر الوحيد اللي موجود موتوريزاسيون اسانس هيبريد الكتريك اي اون فيرسيون تري سبور هي الكونا ان لاين وال200 زيله نتاعو. مرحبا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو، معكم صادق الاسكندر، واليوم بور سيت ايميسيون اكسبسيونيل نهزكم الكلوب هاوس الجولف ريزيدونس. اما قبل هذا الكل لو سومير. في حلقتنا متاع الليله كالعاده نو روبورتاج مع نو بارتنير شيل وكومار اسيورونس، دي كونساي زاده مع اورو ريبار. وكما شفتوا حلقتنا خاصه مع هونداي كراهبهم الكل من الاي 10 للباليساد هتكشي لي موديل بروفيسيونيل الكتريك. 1922 واحنا عايشين معكم. خليك سيدي ربي يبقيك سيدي. L'accent tunisien. هات جورنال هات. La France reconnaît solennellement l'indépendance de la Tunisie. حضرات المشاهدين الكرام، سيداتي سادتي، يسرنا اليوم أن نلتقي. نعتذر عن هذا الانقطاع الناتج عن خلل الفني خارج عن نطاقنا. أعلن بكل فخر واعتزاز افتتاح أول طريق سيارة في تونس، متمنياً
مئة سنة شيل في تونس 100 سنة عشناهم معكم لحظة بلحظة قدمنا طورنا وبنينا وثنيتنا ما زالت لقدام من 1922 واحنا عايشين معاكم 1922 واحنا عايشين معاكم Alors Honda يوليو عندهم اكبر جام نتاع كراهب في تونس beaucoup d'efforts باش يوفروا الجام هذه للتوانسه اللي خلتهم souvent leader et numéro 1 des voitures les plus vendues en Tunisie كيما توا pour les 5 premiers mois de l'année. large gamme donc très diversifiée قليل نلقاو ماركة عندها الانواع نتاع الكراهب هذوم الكل يمشيو من الكراهب صغار شعبية زادة كيما سو غران اي 10 بوبولير حتى شي دي موديل très luxueux le SUV à l'américaine Palisade وزادة des modèles 100% électriques منهم ce Ioniq 5. نلقاو donc des petites citadines هو ce grand i10 موجود en version manuelle ولا automatique نلقاو زاده un grand i10 sedan اللي زايد une malle c'est une version tricorps donc وبخلف les grands i10 هذا من الموديلات الكل اللي باش تشوفوهم توا جدد مازالوا كيتعوضوا موجودين بخير تكنولوجيا avec un design très avant-gardiste. La nouvelle i20 ما عادش نقدموها لا citadine de Hyundai موجودة en 3 finitions بعد لا i20 نلقاو بالطبيعة لا i30 هي une compacte اللي تنافس موديلات كيما الفولكسواجن جولف ولا الفورد فوكس une seule finition boîte auto بالطبيعة موتورها عنده 120 زيلة une voiture très bien optionnée avec ses feux full LED de série مع i30 نلقاو زادة sa version Fastback اللي هي اسمها Fastback خاطر عندها une ligne de grand coupé 5 portes نفس الموتوريزاسيون نفس الفينيسيون ونفس الخاصية. عندنا زاده اسم نعرفوه الجيل الثاني نتاع الاكسنت في تونس موتوريزاسيون 1 لتر 4 واسامي جدد كيما الفونيو ان بتي اس يو في ولا الكوناي اللي باش نركزوا عليه من بعد شويه من غير ما ننساو بالطبيعه دي اس يو في 4x4 avec leur 4 roues motrices منهم سو توكسون شوفوا لو ديزاين افونغارديست فيوتوريست اللي حكيت لكم عليه قبيله avec ses LED intégrés في وسط الكالندر السانتا في زاده والباليساد avec un très bon rapport qualité prix كي نقارنوهم مع الكراهب اللي باش ينافسوهم مثلا الباليساد هذا يبدا ب 48500 دولار ولا اكثر شويه من 300 مليون 155 avec le privilège نتاع les agences de voyage un prix compétitif كي نشوفوا كبر الكهرباء هذه اللوكس اللي موجود في وسطها موجوده en 7 ولا 8 بلاس. أما أكثر واحدة اللي بهتتني هو سو ستاريا une voiture au look très futuriste كل كرهبة المستقبل شوفوا الديزاين نتاعها avec cette signature lumineuse à LED il est ماشي على طول الفاس avant cette grosse calandre و avec le Staria Hyundai عندها des vannes destinées زادا les professionnels خاطر نلقاو une version pro les louagistes et une version commerciale زادا fourgon مسكرة بالستاريا عندنا أسوام يمشيو من 89 مليون و950 دينار حتى شي 245 مليون.
وبالطبيعه هونداي ما تنجمش ما تبداش عندها دي موديل الكتريك منهم اشهر واحد سو ايونيك 5 ديزاين غير عادي دايوغ élu voiture mondiale de l'année في 2022 واخر تكنولوجيا موجوده فيه منهم دي بانو سولير فوق السقف une calandre et une face avant sublime des jantes 20 pouces façon diamant تنركزوا عليه نهار اخر وموجود un autre modèle électrique في الجام هونداي هو le Kona notre essai du jour. Notre essai اليوم باش يخص الكونا الكهرباء الوحيدة في تونس اللي موجودة en version hybride 100% électrique et essence une version sport زادة في l'essence 4 roues motrices 1 litre 6 200 زاد. I will surrender, let me go on a new adventure. الكونا هو ان اس يو في طوله 4 متر و17 سنتي ان جاباري كومباكت اما مسكلي على فوا دوب ما نغزروا له نلاحظوا اللي الكهرباء عندها شخصيه قويه اي دو ستيل في البلايص الكل. نبداو بالفاس افون alors عندنا الاضواء هذم sur 2 niveaux à 2 étages des feux full LED d'une grande calandre sur cette version sport N-Line. نلاحظوا هوني خدمه كبيره من القدام دي بوكليي زاده très travaillé على الجناب عندنا دي جونت 18 pouces et des rétroviseurs noirs. À la genève, nous avons le montancé en forme d'aileron de requin, un grand spoiler Zeda toujours pour l'aspect dynamique et sport de ce Kona, une voiture surélevée. Donc, des feux sur 2 niveaux, on a un pare-choc travaillé sur la version N-Line avec double sortie d'échappement et diffuseur d'air.